Bismillahirrahmanirrahim. بل الذين كفروا في عصمة وشقاق قد أهلكنا من قبلهم قرن فنادوا ولا حاق حين مناس فأعتبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إله واحد إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف أنزل عليه الذكر من بيننا بل في شك من ذكري بل نحن يظن عذاب خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب السماوات والأرض وما بينهما وليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك محسوب من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذبوا الرسل فحق عقاب